Un gâteau italien simple, خفيف تاع قهوة، ما فيه تعب ولا مكونات معقدين. La torta noix يتكون principalement من ثلاث عناصر: العجينة، la crème pâtissière و la pâte de fruits. كيما crème pâtissière، نحط كلشي على البارد: البيض، السكر، المايزينا، la vanille، الحليب، نحلحلهم ونطيب الكريمه، وغير تتقال نزيد لها شويه زبده ونخليها تبرد. نكسر البيض ونزيد عليه zeste de citron، سكر، la vanille، ونحرك غير بيدي، ما تحتاجوش ال batteur. نزيد الحليب والزيت، ندمج، والنواشف ومرشه ملح، الفرينه وخميره الكاطو، ونزيد نخلط. وباش يجيكم البسكوي خفيف وبلا مجهود كبير، زيدوا مغرف خل. نفرغ هذا الخليط في moule مدهون قطره 26 سنتيمتر، ونوزع la crème pâtissière اللي بردت شويه على كامل سطح الكاتو كيما راه مبين. والعنصر الثالث والاخير في la torta noix هو la pâte de fruits، وانا اليوم اختاريت المشماش، وما كانش ما خير من la confiture تاع المشماش من ازدهار، هكذا باش نمد le côté fruité et gourmand لهاد الكيكه. والبوقال نتاع الزجاج غادي يحافظ لكم مليح على la confiture اللي بقات. طيابها 40 دقيقه على 180 درجه. خلوها تبرد، وقبل التقديم ديروا لها رشه sucre glace و une tranche هكذا مع فنجان قهوه، c'est le bonheur total. À la prochaine.